السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة جيت لكم بطريقة حلوة جدا هنعمل مانكا واحلى صينية كنافة بطريقة سهلة وبسيطة من غير ما هنحتاج لفرن خالص. هنعمل النهاردة كل طريقة الكنافة بتاعتنا هنعملها على الطاسة من فوق على النار، مش هنستخدم للفرن خالص، بطريقة سهلة وبسيطة، وان شاء الله الطريقة تعجبكم زي كده. مشاكل الكنافة هيعجبكم قوي، ولا الكريمة فيه واللون كمان احلى. بس قبل ما نبدأ لازم تصلوا على النبي. وهنا انا جبت معايا مية. هنعمل اول محلول 1.5 كوباية مية على كوباية سكر. هفضل ادوب كده على قبل ما اشغل النار لحد السكر كله ما يدوب معايا. هنا بدأ يغلي معايا. اول كده بدأ يغلي معايا هنزل بعصرة ليمونة واسيبهم 5 دقايق على النار. انا مش عايزة المحلول ولا تقيل ولا خفيف، معايا عاوزة وسط. هنا انا جبت معايا نص كيلو من الكنافة، جمدته في الفريزر عشان الكنافة تتفرول معايا بكل سهولة واعرف افركها كويس كمان. بصوا كده بعد ما فركتها هو ده القوام اللي احنا عايزينه. لو الكنافة جايباها من عند لو جايباها من عند بتاع الكنافة على طول مش هتتفرول معاكي كده، لازم نحطها ساعتين في الفريزر. وجبت معايا هنا كوباية الا ربع سمنة. اول حاجة جبت طاسة على النار، نزلت بالسمنة بتاعتي كده. اول السمنة بدأت ما تسخن معايا هنزل بالكنافة، هحمرها كلها في الطاسة. بصوا اتفرولت معايا بكل سهولة، فركناها كمان بسهلة وبسيطة. هحمرها كده، لازم نقلب على طول عشان ما بتستحملش على النار خالص الكنافة، لازم على طول نقلب فيها. بصوا كده بدأت خدت لون، بدأت ان هي تحمر معانا. بصوا كده بعد ما حمرت معايا هو ده اللون اللي انا عايزاه للكنافة. مش هحمر اكتر من كده، هقلبه تقلبتين وهطفي على طول عشان هو ده اللون اللي احنا عايزينه. تعالوا بقى نعمل اللي مهلبيه معايا او الكريمه. نزلت بكوبايه لبن مليانه، هنا انا معايا جبت 3 معالق من نشا كبار. هنزل بشويه من الميه هقلبهم كويس الاول في طبق عشان ما يكلكعش معايا على طول مع اللبن، عشان انا هنا دفيت اللبن مش عملته بارد. لو اللبن بارد عادي ننزل في النشا ونقلبهم كويس قوي مش هيكلكع معاكي. عشان انا هنا اللبن دافي معايا شويه بدأت اشغل عليه النار. هنقلبهم كده كويس شويه. هجيب معلقه كبيره من السكر، وهنا جبت باكت من الفانيليا. هقلب بقى اللبن كله لحد ما يتمسك معايا ويديني قوام حلو للكريمه. بصوا ده القوام اللي انا عايزاه، مش عايزاه تقيل معايا عشان كل ما يقعد معاكي اكتر يتقل اكتر. هو ده هجيب هنا معايا البايركس، هنزل بنص الكنافه اللي انا حمرتها. هسويها كويس قوي وهضغطها كمان. هنا انا جبت معايا الشربات اللي انا عملته في الاول، هنزل معاها بنص الشربات في الاول كده. بعد ما خدت كمية المحلول اللي معايا نص الكمية هنزل بالكريمة على طول. شايفين هو ده القوام الكريمة اللي احنا عايزينه، مش عايزينه يتقل معايا ولا يبقى خفيف عن كده. هساوي كل الكريمة في فوق الكنافة. بصوا كده بسويها كلها. بعد ما سويتها وسبتها 5 دقايق بردت معايا هنزل بباقي الكنافة. بصوا لون الكنافة حلو جدا
وطعمه كمان احلى، وهيساعد جدا في قرمشة الكنافة، طعمها مقرمش جدا وحلوة كمان، ومختلفة جدا عن كنافة الطاسة اللي في الفرن. دي حاجة ودي حاجة تانية، مع ان الاتنين نفس المكونات وكل حاجة، بس دي طعم بصراحة وقرمشة، ودي طعم وقرمشة تانية خالص. هنزل كده بباقي المحلول اللي معايا. على فكرة المحلول 5 دقايق اصلا هيديكي طعم حلو للكنافة، بس مش هيبقى فيه محلول خالص. بصوا كده شربت كل المحلول اللي معايا. زينت الصينية كمان بشوية سوداني، ولما هقطعها كمان هزينها بالباقي. بصوا لونها حلو جدا، حلو جدا في رمضان، حلو جدا لو عندك ضيوف كمان. طريقة سهلة وبسيطة، مش هتاخد في ايدك 5 دقايق خالص. مش هنحتاج بقى نولع فرن ولا نشغل فرن نستناها بقى منها ما تسخن، لا طريقة سهلة وبسيطة. بصوا قطعتها كده وحطيت عليها سوداني. اوريكم كمان من جوه عاملة ازاي. ده شكلها لما زينته. هقطع كمان وهطلع لكم حته، هوريكم القوام بتاعها وازاي متماسكه معايا الكنافه جدا، متماسكه كمان قوي، شكلها حلو قوي كمان قدام الضيوف هتشرفك جدا. بصوا القوام بتاعها متماسكه جدا زي ما انتوا شايفين، طعمها حلو جدا، والكريمه كمان من جوه سايحه فيها. هطلع لكم كده حته، هوريكم كمان شكل الطاسه من جوه. بصوا حلوه ازاي. يا رب الفيديو يكون عجبكم، طريقه طلعت سهله وبسيطه واستفدتوا منها كتير. قولوا لي حابين اعمل لكم ايه تاني. ما تنسوش تشتركوا في القناه عشان يوصلكوا كل جديد، عشان كمان اوصل لكم كل وصفاتي. ده شكل الكنافه اللي عملناها النهارده. انا هعمل معاكم ان شاء الله الايام الجايه وصفات تانية للكنافه، واشوفكم تاني في فيديو جديد.